شي تقريبا 51 50 99. في الحقيقه كنت فرحان. ما كنظنش انا كل اي واحد كيلتحق براس الخيط كينتظر ديك المبيعه الاولى، حيت هي بداية النجاح وبداية راس الخيط. قبل ما التحق براس الخيط كنت تالف، ما عارفش منين غنبدا. كنسمع بالتجارة الالكترونية وبزاف ديال الناس كيهضروا في الويب وما عرفتش منين نبدا. كنشوف هنا وهنا وهنا، ما عرفتش منين نبدا. mais الحمد لله، ملي دخلت ال community ديال راس الخيط لقيت راسي تعطلت بزاف، لقيت راسي معطل. ومعاكم في الحقيقة كاين في ال community واحد الاستراتيجية وكل شيء موجود، ما غتحتاج تقلب شي بلاصة اخرى. ال community تقدر تبدا من ال zéro حتى توصل للهدف ديالك. كل شيء كاين في راس الخيط، في ال guideline، الدروس، كل شيء موجود، ما تحتاج حتى شي حاجة تقلب عليها شي بلاصة اخرى. وفي الحقيقة لقيت راسي معطل بزاف، الحمد لله. دابا راس الخيط في الحقيقة هو خارطة الطريق بالنسبة لي في dropshipping. انا كما قلت لك قبيلة كنت تالف، ما عارفش، كنت كندخل الانترنت، اليوتيوب، كنقلب هنا وهنا، ما عارفش منين نبدا. mais مع راس الخيط خديت، كما قلت لك، خديت راس الخيط وخديت واحد الخريطة الطريق، واحد الاستراتيجيه، وعارف les étapes اللي كيتسنوني.